السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات ودرس لي بولينوم الحدوديات وتمرين آخر ضمن سلسلة تمارين المخصصة لهذا الدرس. ونقراو المعطيات ديال التمرين. On considère le polynôme P de X، l'expression ديالو هي هذه، tel que A et B deux réels، يعني A و B عندي دو réels. نعتبر الحدودية المعرفة بهذا التعبير هذا بحيث A و B عددان حقيقيان. Déterminer A et B sachant que 1 et moins 1 sont deux racines de P de X. حدد A و B علما أن الواحد والناقص واحد هما جذران للحدودية P de X. السؤال الثاني on prend نأخذ A égale à moins 2 et B égale à moins 3. Déterminer C et D pour que P de X égale à X au carré moins 1 facteur CX plus D. حدد، يعني هما في السؤال الثاني اعتبروا بأن A كيساوي ناقص جوج و B كيساوي ناقص 3. المطلوب هو حدد قيم C و D، أو لا حدد العددين C و D بحيث يكون P de X كتساوي X أس 2 ناقص 1 عامل C ل X زائد D. يلا نبداو بالسؤال الأول. ما معنى واحد غاسين؟ دابا عندي واحد وناقص واحد سون دو غاسين دو بي دو اكس، هما جذران للحدودية. سيتادير 1 est une racine de P de X, alors P de 1 égale 0. هذا c'est la définition de la leçon. Moins 1 est une racine de P de X, alors P de moins 1 égale à 0. هذا هو التعريف. فاش كتكون عندي واحد العدد جذر ديال واحد الحدودية فإنه الصورة ديالو راه صفر. تفاهمنا؟ غنمشيو دابا نحسبو بي دو 1. إذا بي دو 1 شنو هي؟ 2 fois 1 à la puissance 3 plus 3 fois 1 au carré plus A fois 1 plus B égale à 0. هذه هي اللي كتعني P de 1 égale 0، هي هذه. ثم P de moins 1 égale 0 شنو هي؟ هي جوج fois moins 1 à la puissance 3 plus 3 fois moins 1 à la puissance 2 plus A fois moins 1 plus B égale à 0. هذا هو المعنى ديال P de 1 يساوي صفر، وهذه هي المعنى ديال P de moins 1 égale 0. دابا هذه تحصلت على ان سيستيم اللي غادي نحاولوا نبسطوه باش نحددوا لي فالور ديال A و ديال B. يلا شنو غتعطيني هنا؟ جوج واحد أس 3 هي جوج، زائد 3 في واحد أس جوج هي 3، زائد A في واحد هي A، زائد B يساوي صفر. ولكن هاد الثانية خصني نرد البال. عندي جوج فوا، عندي هنايا ناقص واحد أس 3، عندي أساس سالب، لا باز نيجاتيف، والأس امبير، الأس فردي. إذا الناقص غتبقى لي غير ناقص واحد، لأن الناقص غتبقى لحقاش الأس عدد فردي. زائد 3 عندي عاوتاني هنا الأساس سالب والأس زوجي، إذا هاد الناقص غتحيد، غتبقى لي واحد أس جوج، 3 في واحد أس جوج. هنا عندي أ في ناقص واحد هي ناقص أ، زائد بي يساوي صفر. إذا غنقسم هادي. إذا شنو غنتحصل في الأول؟ من بعد جوج زائد 3 هي 5، زائد أ زائد بي يساوي صفر. من بعد جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج، 3 في واحد هي 3 زائد 3 ناقص أ زائد بي يساوي صفر. ألوغ 5 غندير الطرف الثاني، اش غتولي عندي؟ أ بلس بي إيكالا موان 5. عندي هنايا جوج ناقص جوج زائد 3 هي واحد، ناقص أ زائد بي إيكالا 0. زيد من بعد هادي غنخليها أ زائد بي إيكالا موان 5. هاد الناقص واحد غندير الطرف الثاني، غتولي عندي موان أ بلس بي إيكالا موان 1. فهمنا؟ إذا هذا عندي دابا سيستيم، هذا نظمة عادية، ان سيستيم اللي غادي نديرو. هادي ليكواسيون 1 و ليكواسيون 2. 2 1 بلس 2
غادي نحسبوا لا صوم ديالهم. علاش درنا لا صوم؟ حيت بان ليا هنايا ا و موان ا. الا درنا لا صوم هاد ا غتحيد باش نقدر نحدد لا فالور ديال لو نومبر بي. دو 1 بلس 2 غتعطيني ا بلس بي بلا هادي بلا نضمه. ا بلس بي موان ا بلس بي ايغال، جمعنا هاد الاطراف ونجمعو حتى للطرف الثاني، موان 5 موان 1. عندي ا موان ا 0 غتبقى ليا 2 بي ايغال موان 6. دونك بي ايغال موان 6 سور 2 سي موان 3. اذا انا حددت لا فالور ديال بي. اش غندير دابا؟ غنعوض بلا فالور ديال بي يا اما في المعادله الاولى الثانيه او لا في المعادله الاولى بحال بحال. فين ما بغيت غنعوض لا فالور ديال بي هنا باش نتحصل على لا فالور ديال ا، اولا نعوض هنايا بي بلا فالور ديالها باش نحصل على ا. يلا شنو غتعطيني؟ غنجربهم حنا بجوج. اذا عندي ا زائد بي اللي هي ناقص 3، اذا ا ناقص 3 يساوي ناقص 5. وعندي ناقص ا زائد بي اللي هي ناقص 3 ناقص 3 يساوي ناقص 1. ونشوف واش غنلقاو ا عندها نفس القيمه. اذا ا اش كتساوي؟ عندي 3 للطرف الثاني ناقص 5 زائد 3. وهنا عندي ناقص ا اش كتساوي؟ عندي هذه تعطيني ناقص 1 زائد 3. دونك ا يساوي ناقص 2، وحتى هنا غتعطيني 2 لان ناقص 1 زائد 3 هي 2 مع هذا الناقص هي ا يساوي ناقص 2. اذا عندي صحيح داكشي اللي درت راه صحيح. الوغ ا ايكال موان 2. اذا بي دو اكس دابا اش كتساوي؟ من بعد ما نعوض ا و بي بالقيم ديالهم في هذا التعبير هذا غتولي بي دو اكس كتساوي 2 اكس اس 3 زائد 3 اكس اس 2 ناقص ا اكس هي ناقص 2 اكس ناقص 3. هذا هو التعبير ديال بي دو اكس. يلا ندوزو للسؤال الثاني. شنو قالوا لنا في السؤال الثاني؟ اون برون ا ايكال موان 2. نعتبر ان ا كتساوي ناقص 2 و بي كتساوي ناقص 3. ديتيرميني سي اي دي بور كو بي دو اكس تكون كتساوي هذا التعبير. اذا اول حاجه غنديرها هو غناخذ نشر بعد هذا التعبير هذا ندير ليه ديفلوبمون عاد نشوفوا من بعد شنو غنديروا. اذا اكس او كاري موان 1 فاكتور سي اكس بلس دي غندير ديفلوبمون ديالها. اش كتساوي؟ x au carré fois cx, c'est cx cube. x au carré fois d, c'est plus dx au carré. عاوتاني moins 1 fois cx, c'est moins cx. Moins 1 fois d, c'est moins d. أنا درت الديفلوبمون. إذا p de x اش كتساوي؟ كتساوي هادشي. كتساوي x au carré moins 1 facteur cx plus d. et p de x كذلك اش كتساوي؟ التعبير الاول اللي عندي هو هذا، وغنعوض ا و بي بهاد جوج القيم هادو. اش كتساوي؟ كتساوي 2 اكس اس 3 زائد 3 اكس اس 2 زائد اولا ناقص 2 ا ناقص 2 اكس ناقص 3. اذا عندي بي دو اكس كتساوي هاد التعبير، بي دو اكس كتساوي هاد التعبير. دونك بي دو هاد التعبير هذا غيكون هذا كيساوي هذا، وهذا هو هاد التعبير هذا. دونك شنو غتكون عندي؟ 2 اكس اس 3 زائد 3 اكس اس 2 ناقص 2 اكس ناقص 3 اش كتساوي؟ كتساوي هاد التعبير لان بي دو اكس عندها جوج القيم، وهاد التعبير من بعد ما درنا ليه الديفلوبمون هو هذا. اذا غيكون كيساوي هذا سي اكس اس 3 زائد دي اكس اس 2 ناقص سي اكس ناقص دي. اذا شنو تحصلت؟ عندي دو بولينوم ايغو. هاد لو بولينوم ايغال هاد لو بولينوم. الا مشينا شفنا عندهم لو ميم دوغري، عندهم نفس الدرجه. اذا باش يكونوا متساويين خاص يكون المعاملات ديال الحدود من نفس الدرجه متساويين. لي كوفيسيون دي مونوم دو ميم دوغري خصهم يكونوا ايغو. الوغ شنو خاصو يكون عندي؟ جوج خصو يكون كيساوي سي. الوغ سي ايغال 2. شنو اخر؟ عندي هنا 3 عندي هنا دي. هذا الدوغري 2 مع الدوغري 2 3 دي. اذا دي ايغال ا 3. وشنو عاوتاني؟
ناقص جوج خصها تكون كتساوي ناقص سي، دونك موان سي ايكال موان دو. اي موان 3 خصها تكون كتساوي موان دي، موان دي ايكال موان 3. دونك الا مشينا شفنا راه غنلقاو بصح نيت ان سي كتساوي جوج، لان هنا غنختزل بالناقص، هنا نختزل بالناقص تبقى ليا سي ايكال 2 et d égale à 3, d'où p de x égale x au carré moins 1 fois cx. إذا السي غنعوضها بجوج، إذا غتولي جوج x زائد d اللي هي 3، وهذا هي لا فاكتوريزاسيون ديال p de x اللي كان الهدف من هذا التمرين. ممكن هنا يعطيك واحد السؤال يعطيك ان زيد كمل ليا لا فاكتوريزاسيون، لان مازال اون ديدوير اون اوتر فاكتوريزاسيون دو بي، اون ديدوير اون اوتر فاكتوريزاسيون دو بي دو اكس، يستنتج تعميل اخر ل بي دو اكس. اذا غنطلقوا من هذا بي دو اكس كتساوي x au carré moins 1 facteur 2x plus 3. هذه عندي هنا متطابقة هامة، اش كتساوي هذه a au carré moins b au carré. إذا التعميل ديالها شنو هو؟ أولا التعميل ديالها هي التعميل ديالها شنو هو؟ هو x moins 1 facteur x plus 1 facteur شنو بقى ليا 2x plus 3. هذه في حالة إلا طلب منك تعميل آخر ل بي دو إكس، ها هو التعميل الثاني. هذا تعميل، هذه فاكتوريزاسيون، حتى هذه فاكتوريزاسيون. غير هذه سي بي دو اكس معمله على شكل حدوديات من الدرجه، جداء حدوديات او حدانيات من الدرجه الاولى. بي دو اكس في هذه المرحله الاخرانيه il s'écrit sous forme d'un produit de monôme صافي دو بروميير دوغري. صافي يلا وصلنا للنهايه ديال التمرين اللي كنتمنى انني كنت توفقت في الشرح ديالو وتكونوا فهمتوا الطريقه كيفاش كنتعاملوا مع ليغاليتي دو بولينوم. وما بقى لي نقول لكم الا الى اللقاء في حصه مقبله ان شاء الله. الله يوفق الجميع.